ناسنا والعمد الكبار وشبابنا. قبيل المولى ليه حلل المقسة يا جابنا، ما بريعنا الغدر كرمة ونظيف تيرابنا، وعزازا نسخى بروحنا ونبر مشنابنا. مشاهد مراء البادية داخل وخارج الوطن الحبيب، رمضان كريم عليكم، وتصوموا وتفطروا على خير، وينعاد علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات. حلقة جديدة من أمراء البادية في حضر الضيوف أخوان عزيزين وغوالي، الشاعر الشاب الزول المطولين منه جدا أخونا علي بل الشوالي، وأخونا الشاعر المغداد حسين. حبابكم في أمراء البادية، وحباب المشاهد الكريم أينما كان. حبابك يا الشوالي. حبابك يا محمد طيب، وحباب مشاهدي برنامج أمراء البادية، وكل سنة وأنتم طيبين، وإن شاء الله يعني نقدم ما يرضي ذوقكم وذوق متتبعي البرنامج، يعني إن شاء الله في كل مكان. وحبابك المغداد. حبابك يا أستاذنا وشاعرنا، الله يديك العافية. طيب بكر الكباشي، وحباب متابعي برنامج أمراء البادية داخل وخارج أرض الوطن الحبيب. الله يديك العافية، ورمضان كريم عليكم، تصوموا وتفطروا على خير، وإن شاء الله نقدم حاجة تنال رضاكم. الله يديك العافية. وحقيقة يعني أمراء البادية في حضرة المغداد وفي حضرة علي بل الشوالي، المشاهد حيستمتع بحلقة جميلة في أمراء البادية. ويا الشوالي الناس كلهم في الساحة بيسألوا عنك، وينك وين مكانك وين جديدك وفنك، حروفك في النميم فد مرة ما خزلنك أستاذ بشهادة رباب لبيب ومحنك. حبابك الشوالي. يا أخي حبابك والله. الله يديك العافية. الخوة اللي بيقابلك في النهاية ندمها، ما تسعاها، واحسن من وجودها عدمها. الله يحسن. لقمتك مكتوبة عند رب العباد وقسمها، ما تخش في التجارة اللي انت ما بتفهمها. والله ما تخش. ما تخاوي اللي بيقابلك بوش ضحاك وترجع لرفاقتك ويطعنك بقفاك. اي والله. عيش بقناعة، شوف لك كم بشر زلاك، وعيش بقناعة، شوف لك كم بشر زلاك، وموت جيعان خير لك من فلان اداك. يا سلام. ما تخاوي اللي بيقول سويت فلان ما سوى، ولا تخاوي البريد كتر الكلام والعوة. اي والله. باري الوجه بالصلاة والنوافل ضوى، روحك وروحه في الحرات بيكون مسوى. يا سلام. ابشر بالخير والله. ابشر. رفاقة المصلحة يباروك شمال ويمين، ومن تحتاج بتعرف انهم تافهين. اي والله. في زمن الجفا وقسوة صحاب واحدين بتلقى رجال تلوب لحضرتك واقفين. يا سلام. قدر ما يبقى خيلك في المفازات جامح، بتلقى اللي بيشبهك عزة وطباع وملامح. اي والله. عشان تسعى الرجال في الدنيا عيش متسامح، الموت موجه دايما في انتظارك طامح. اي المال يوم يعزك ومرة مرة يذلك. أي. وبالك راحته في طاحة الله بتعدلك. اي. قلبك صونه بالايمان واملم حلك، وابليس انتبهتها والدبو يفضلك. الله يفضلك. الخلف التاش الريال شد حيلك. اي صح. واصبر يوم تبق نيران هدفك سيلك. اي. العز في النفوس غير المكارم ديلك، والشيل كله راحل لا يغلبك شيلك. يا سلام. مهما يطول بعادك فيها شد لرحيلك، الموت انعفاك الليلة بكرة بشيلك. لا كلام. عيش بقليلتك ان داير العبوس تمشيلك، وما توكل همومك زول والله وكيلك. يا سلام. عفيف الذمة نفسه من الأذى بطلعها. أي. واللي بيتباهى بالمال يابسي ما مملحها. الله يابسي. أحذر يا أخي نار الفتنة ما تولحها، ما كل الدروب العتر بتصلحها، ما كل الدروب العتر بتصلحها. والله ما كل الدروب العتر بتصلحها. ويا مغداد أخوك بيقول لك حباب شيخ القصيدة دي مطايل باعه، حباب المن خلق سمحي وحميد طباعه، جليس المحمى عنا السام تلب الراع، أخوك تبقاله زي نفسه العزيز وضراعه. سلام. أبشر والله. الله يديك العافية. حبابك محمد طيب، نقول ظرف الدنيا. أي. والهم النزل فيك توفنا ما بهددنا يا ود اللي فيك بظروفنا. اي والله. نعافر فيها ما استسلمنا ورفعنا كفوفنا، نقع ونقوم غير الله زول ما بشوفنا. الله غير الله زول ما بشوفنا. مهما تهز الدنيا ساعدنا وتنوي تلاف وما بننزل لمخلوق زل النفس. بنخافوا. بنخاف. وحات ما حوجنا غط لإخلاف شراب الموية من نيد الرجال بنعاف. أي حرام. وقدر ما الدنيا فوق هرف المحن تدلينا ما بتغبرنا بل بالعكس تجلينا. أي. متينا سواعدنا شيل الحمل ما بلينا ما بننزل لغير الله مهما بلينا. أبشر. أبشر قوي. عشنا أيام خوالي فيها شقينا وإذا عسرنا لا هدت حيل صبرنا ولا الحمل كسرنا. أي. نلاقي ظروفنا رغم شقاها ما تأثرنا تنقطع عيدنا كان لي راجل عصرنا. أبشر والله. أبشر. نعيش فيك بعزة لغير الله ما بنتوسل. أي صح. تدق ظهرنا نضحك لك كدي ونتبسل. يا سلام. تسل بسرانا نجود بأعضانا ما بنتفسل ماك عارفانا ننصع تبري حين نتغسل. يا سلام ماك عارفانا ننصع تبري حين نتغسل. كثير طاب لي جرحا. أي. بخيط صبر واكيل عشت ايام شداد الا الوجع خافيله. خافيله والله. قدر ما الدنيا تجمع في المصاب كيلو ما في حر من جرح الاخو الوافيله. والله ما في. حقيقة الدنيا مدرسة وفيها يتعلمنا انه نعز الرفيق بسر ما تكلمنا. اي صح. يا ما سمعنا فيها الجارحة وتبلمنا يا ما ضحكنا ضحكة وبعدها تألمنا. والله ما شاء الله. قدر ما الدنيا فوق هرف المحن تدلينا ما بتغبرنا بل بالعكس تجلينا. اي بالحيل. فدي الدنيا. فعندنا جرعة وعي بسيطة كده قبل نخش في الحاجات الثانية. أي. نقول ما تعاير رفيقك. أي. بقبيلته ونسبه ما تعقر فلقفه وتقصد تفشل حسب. أي صح. ترى العز في النفوس ما كل زول اكتسبوا يا ما جات مواقف فيها أولاد قبائل رسبوا. أي والله. العز في النفوس مودة بقبيلة وديرة ما تدعالى بين احنا وتسيها نصيرة. أي والله. معروف التواضع لبلوغ الغمم تاشيرة والحر ده حر وين ما يمشي بيترك سيرة. أيوة. طبعا. اتعلمنا في الدنيا الملاني هوايل نسوي الخير وما نبر الدنيا المو خايل. صح. ما بتغرنا الدنيا ونعيم الزايل ونحن بواتنا في الحوبات بيساوي قبايل. حقيقي. ما الدنيا درسها كل يوم بتغير وما لأفكارنا في حاجات كذب تتحير. احنا دنيا ما تنغش مرنا مسير نعيش بعزة والله عليه خلايق ما خير. طبعا. حملك كان جبل ما تشيل له هم سردبله والبجفاك خير تختاه ما تعاتبه. قالوها كبار قالوا الرفيق حاسب له مرمي المولى برميك عن التقليد. صح. شوال. اختار أي. صديقك في العلن بيختبره لكن في الخفا. أي. يختار صديقك في العلن ويختبره لكن في الخفا. أصل الصداقات ما بتدوم غير ناس تصونها وتعرفها. يا سلام. ما تصادق اللي بيكذب عليك عنك حقيقته يزيفها وما تصادق اللي بيديك كلام ويرجع يطعنك بالقفا. والله ما تصادق. أقرب صديق ممكن يخون عادي ويبادرك بالجفا ويتوقع الخذلان دوام نادر يدوم لك الوفا. يا سلام. سلام. كم زول عشان مصلحته جاك فيك المحاسن والصفا وقال لك بفديك بدماي كم غنوة ليك قال ألفا. أي بالحيل. دخلت بيتك سيد مكان مكنته لا من اكتفى لكنه ساعة احتجت يوم يتغاب فيك المعرفة. في البخاويك شان قروش قاصد مصالحه جازفة محتاج قروشك لغرض وأهدافه ما ظن تكشفها. يسحب على حسك رصيد لا من خزاينك ينشفها ويبراك بعد ذاك بالسلام كل المواعيد يخلفها. يا سلام. لكن تأكد يا شفيف في يوم ضغوطه مكثفة حتلقى فيه وسط الزحام صنديد همومك يوقفها. حتلقى راجل واتبلد يديك عمره وما كفى وحتلقى قلبك يا بطل من غير حواجز اصطفاء. يا هو الرفيق ود اللصول بالعز عيونك يستفى في الظلمة تلقاه الشعاع في الوعكة تلقاه الشفا في الصيف غمامة وظلمة جيل في الشات يبقى لك دفا. أملا بإيدك وعز صاح في الخوة نفسك كلفها وخليك زي شمس الصباح يوم تشرق الناس تعرفها. أذكر صديقك في البطاح عرف محاسنه وصنفه والخوة يا صاح في السلاح لو لاقت إنسان بعرفه والخوة يا صاح في السلاح لو لاقت إنسان بعرفه. يا سلام. يا أخي والله هو النص كده اللي زول اللي بيعرفه من هنا ولا قدام من بقي قاعد نعوي ما بنعوي. يا أخي الله يجزاك خير. الله يديك العافية. وندمان اللي بدور في الفاني جاه عمار عطر الموت وعقلك شبع استغفار ما ترابع اللي بذمك والدني البوبار والمال غيمة بتروح والزمن دوار. مغداد هنسمع شنو؟ نسمع فخر. تحية عبرك وعبر برنامج امراء البادية للوالد العزيز، له التحية والتقدير ربنا يا يمتعه أخي. بالصحة والعافية. الله يديك الله يحييه. فانا بقول له جودك فطره، كرم الرجال ما بهرك، قلبك صبه ما فيش ود مقنع دهرك، ايوه صح. معدنك فولاذ الزمن ما صهرك، واسفايا كان ما تنسل من ظهرك، منسول عز ود اشراف نسيلهم فاخر، ما شاب عوج مضيوم وقرقر ساخر، ايوه والله. ابوي العقل بحكم المراجل زاخر، ما الدنيا ما انغشى ابو النبي فاخر، يا سلام. عز في عز ينحدر نسب العزيز الغالي، نسبا صافي لا الطيار بمش متوالي، يا سلام. يوم هرج القربين يوم الرجال بيتبالي، فالك نصرة المظلوم وضربك صالي، يا سلام. سيف نصرة والزمن للشدايد سرتك، هجام وعرد ولا بالمحن ما فرتك، سعدتك في امان لا من تقابل درتك، لا الليلة ما فيش ود مقنع خرتك، يا سلام. شجاعا قلبك بفعل البسالة مشيد الحق، بتقولوا بسلطة ومحال تتحيد، فالك نصر دايما وفال عدوك مقيد، في خشم التراب قال عليك بالسيد. يا سلام. نرجع للفخر بجهة ثانية ايوه. ونقول غريقة بحورنا ايوه. كضب اللي بيقول نتحدد، ثابت افعالنا مهما طال الزمان وتجدد، ايوه. من فينا لا تحصى ولا بتتعدد، بنزيل العوج وفوق العديل نتمدد، ايوه والله. نتمدد فوق عديلنا ودرب العوج نبراه، نحن عقولنا درب التقى والصلاح خبراه، ايوه الحين. قول لجاهل التاريخ وعندنا تختراه، عزا نهولنا حق الناس جميع تقراه، يا سلام. أهل اللي بيدخلوا العركة وبيواجهوا الموت، وأهل الحكمة ليحل المصاعب يوت، ايوه. أهل الشات شين الفعايل شوت، كم لله في هذا لسووا الفوت، ايوه الحين. أهل الطامة والبحر بسيول اندافرة، وأهل الفزعة في الحوبات وطوع النافرة، ايوه. أهل الفيلم حاص موكب خيولهن دافرة، من جعفر الطيار بحسب نسبنا جعافرة. يا سلام. يا سلام. الله يديك العافية. تحية لك وتحية لأهلك وعزك يا أخي، وتحية لكل سوداننا ووطننا الحبيب. ويا الشوالي أخونا الشاعر الأستاذ الكبير عبد الله والدبريس، هو زولك وأخوك ورفيقك وصاحبك، وليك التحية من خلال أمراء البادية. له التحية. وأنا وياك وهو تلاقينا في الخلا كثير وفي الصحراء كثير، وبعرف تماما انه في مجادعه بينك وبين عبد الله والددريس، وعبد الله والددريس زول اخوك وزول رفيقك وزول قعداتك وونساتك. المجادعه اللي بينك وبين والددريس بتقول شنو؟ والله التحية لشيخنا وأستاذنا عبد الله والددريس. وفي فترة كان يعني طول غيابه من الساحة ومننا يعني، ورسلت له قلت له ليك أيام دواوين الشعر جا فيها لا طليت ولاك عارف النشاز اللي فيها، حروف ما بقت توب الغزل كافيها، غير نظمك بشوف بحر القصيد نافيها. يا سلام. قال لي أهدافي وحسايسي من زمان خافيها، كونها تنسى يا تنجح أمل مو فيها، الخفت السبايك ورجحت صافيها، ريت الهولي فوق ناسا كتار كافيها. سلام. قلت له غرام المنة هجراس المخاطر دقت، بقى يتورني للزان وكبدين شقت، رغم انه المسافة اللي بيننا ما بتتهقد، عازم رحلة لديارهم بقت ما نقت. الله يعافيك. قال عبد الله يا الشوالي روسنا للصعاب اتوقت ملاها سماح فلاني في العجن ما بقت. والله في العجن ما بقت. العشاك عظمت لسماحة لقماحة ولقت بيننا وبينها عقبات والسماء مجقت. والله السماء مجقت. قلت له يا عبد الله قلبي بالمآسي ملان، سبب العالي غدره ولسه فيه ما لان. ما لان. المنتب أهله بحفظوا القرآن بريد بتقوى مو زي ريد بسينة زمان. ايه. قال لي قدر ما أقول لقيت من خوف عيوني نمان تاني تفازعين وتحاوشني كمان. يا سلام. قتال حرب البسوس وتقلع القيمان أسهل لي على شواقا بقت كيمان. ايه. قلت له طريق الريبة يا عبد الله لو كن سالكو صريح الوجع في ليل وعواتي مسالكو. ايه. مهما تبقى ذو هيبة وغرارك مالكو بخلنك تضوق وجع الغرام ومهالكو. ايوه والله. قال عبد الله الصبا والجمال في الكون جميع ممالكو حاوياه السناه الليل بنوير حالكو. ايوه. قلبي عليه تعب حظه وغرامه الهالكو جداله الجفا وفتق المطول مالكو. ايوه. قلت له مقدم شكوتي ورافع اللدين متضرع. الله. وداعي المولى مظلوم بأدب متورع. ايوه. فلان منها الريد والدلال متفرع بقى التفتيل في الجفا والعناد تشرع. قال لي هوابة الجزو. الفوق مشرعة بيتكرع بيسقيها اللي بيقوم بعد الدرت متزرع. الله يجزيها. الحاكم الفراسة وبالوغار متدرع يلين اللي لاقته ويتقى الخطى المتسرع. الله يلين اللي لاقته. كنت له حنينين ليها داخره ولخلافة جحدته، بنيت له بيوت سعادتي وفوق جدارها نحته. صميم قولي وغنايا من دواخلي بحته، بكتبه لها مخلص لا ازدريت لا شحته. يا سلام والله يا فتح. قال عبد الله موضوعا صعب تجميده واصعب فته، من المنة نظر الناس علي لفته. حد ما لقيت لي مندوب النجيد ووفته، يجي مكسوف ومكسورا كأنه كفته. يا سلام. قلت له أنيني الكاتم وشواقي اللبت ما تبارح، كل أسبابي ريتها وشوق عيونها الجارح. على مر السنين والهان في الهم سارح، بقت للوجع في قلبي ومشاعري ومداخلي مسارح. عبد الله قال زولا تهت في صورة خياله البارح، تتعمق معايا وصافه ناظم وشارح. بارز المعركة وصايل السدار المارح، أسهل لي عليه صدف البترمي جارح. الله يسهل. قلت له مهما تكسى تبعد، ومن دياري تغادر برجع إيابها فوق جمر ملهيب الهادر. ستريدي المكملة بالعفاف متبادر، هادية وطيبة جدا وست جمال النادر. الله هادية وطيبة جدا وست جمال النادر. قال عبد الله لتيبة المنصح الجاهل ودين حادر، فايتاهم بعيد ومسويالها نوادر. الله مسويالها. عليها جري المتقل وسلطة المو قادر، جربته معايا مجربينه كوادر. والله مشكلة. قلت له ود ادريس غنانا اللي كان زماننا بخربه، وين الليلة في حضرة عيونها خربه. الله خربه. غوامها وضيبينا وهمسها البس هربه، كان حاولت اوصف لك جمالها بخربه. يا سلام يا اخي. قال الحاوي الجمال في الكون صباح وغربه، ضعن وتعدى لكن من درج بيدربه. كان عادولي زمن الزير وهتلر وحربه، ما بيشغلني من ريد البموح في زربه. يا سلام. قلت له بداية عهدي في دروب الهوى اللي جنني اليوم هذا قصة، لكن ذكرها مواصلني. عشقي من زمان باريته ما مكنني، بطوف بخيالي وارجع من جديد وبغني. قال عبد الله العرجون وتفاحة ترى المتحني، امس لاقيته عابر صدفة مو متعني. صبري السيدو كان خالف الحكار وبغني، خلاه معاه زي سعر الجنيه مدني. الله يعاد كم الصبر. ماشي ليت يا اخي التحية لك اخونا الشوالي، والتحيه لاخونا ود ادريس. الله يكرمك. والله يا اخي لما تبقى في مجادعه بين اخوان بعيدا عن منو طعم الكلام وحالاته بيجي في الكلام. لك التحية والتحيه لود ادريس ويا المغداد. بيقول لك كرد الشمال التاجر ورص فوايده، والله صبيط نخل مروي المحنة جرايده، رخن همش الجيل القديم ونلايده مو معشمنا، لكن برضه قلبنا رايده. تقال خطواته ميل في مشيها تكوش. وعندها هيبة الغايد المهدد بوش. الماء حامد بالمداين دار سماكنتوش، من أرض الشمال معقل حضارة كوش. يا سلام. فوق سابع المستحيلات، وظنه حقيقا خسف الغمر يوم شلعت عيونها بريقة. الهالك الفؤاد وقاجة داخله حريقة، من أرض الشمال معقل حضارة عريقة. سمحة وفيك سمحات الخصال اجتمعن وما بيفنك حروف غافيتنا مهما لمعت. مهما لمعت. وحات البيننا يا الأمرك ناهي طاعة، وسمع عن غيابك وهجرك أسباب عيوننا الدمعا. أي بالحق. عينيك برق الجبل الفج سحابه وشلع. وفيك شبه الشاف له حركة ناس وقام يتخلع. يا ريت بلاوي الفوق وقت تقلع، رحماك به وعاشقا من جفاك تهلع. يا سلام. نقول حورية نزلت شان الخلق تهواها، من نكتفي ونقول سبحان من سواها. غير ما انه اسهل بعقل البيضاني طراها عانا محمد عان نظرة عينه ما اقواها. يا سلام. فنخش في نص ما بالحيل على الغزل ده، لكن نخش في نص في الغزل حزين شوية. يا ريدك اخترق العروق، نور بسمتك ضي البروق. قولي لي كيف درب المروق يا كنت في دنياي شروق. قولي لي كيف بعد الفراق ان شاء الله نلت الامنيات، وما تشيلي هم قلبي الجريح ودحته من دنياك ومات. انا اللي لزقيت ريدك من دماي وطبطبت في قلبك جراح حرماني ليه بعد الولف، لذة الحب المباح. كنت مؤمن بغرامك وكنت بيك دايما براهن. كنت صادق رغم جورك الا ريدك اضحى واهن. كنت مخلص ليه قلبك وكنت ليك بالود ببادر، والليلة اسف يا اخ بقول لك اني من دنياك مغادر. الرسائل اللي مني صادرة ليك ما عادت تغرد، والقبيل اجبرني ريدك بتمنى لريدك يجرد. وزي ما بالمودة قبل هويتك ما هو هاين ليك ضيم ليك، بتمنى السعادة وفوقك الأفراح تخيم. تخيل. ودارك الكان ليا مليا الليلة شايفه غريب وجاي، وماني طايق يا حضورك وقلبي ذاته إن شاء الله طاير. ولو جيتي تسألي عن دياري ولا قلبك ليها حنة، بتلقى أبسط زول بيجاوبك إنه زولك بدري جنة. كويس. قبل عنتر وعبلة قصة ماتت نارها حية، وماني آخر من يحب ولاني في الريد أول ضحية، وماني آخر من يحب ولاني في الريد أول ضحية. والله أكيد يا أخي، لكن أنت منصوم. الشوالي، نحن ما دارين نسوقك على درب معين، لأنه أنا أعلم تماما إنه الشوالي زول موسوعة، محل ما تقبله بتلقى الشيء داير. نحن والله في أمراء البادية يفترض شهر كامل نسجل للشوالي. يا الله يجزاك. لأنه أول حاجة نحن بعد تعب حتى نلقاك ونقعد معاك في وطاة الله، ضارب لنا الخلق تقول أصله كله من الله ما خلقك من هنا للحدود دي مسجلة لك، فنديك براحك نسمع شنو؟ والله يا أخي أهلي دول لازم أديهم حقهم، حبابك وحباب أهلك. هاي حباب أهلك وأهلنا كلنا يعني. يا سلام عليك يا أخي. ما تغشك نفوسنا الطيبة، ما تحقرنا. أيوة الحق. أحسن لك تصاقر النار ولا تصاقرنا. أيوة والله. نفوسنا غنية مهما الدنيا دي داقرنا، كان لاقيتنا بتقول الكرم بيفقرنا. أيوة والله. الما بجينا تعبان نحن ما بنتعب له. أيوة. والما برد عليه تلفوننا ما بنضرب له. أيوة. البسعان عشان المال بنقطع حبله، واللي بيفزعنا يقروب نفزع ونركب له. أيوة والله. أبشر بالخير. أيوة حرم. ما بنتدنى لزول بقيت غارون. نموت بالجوع وما نشيل بالحرام ماعون. أيوة والله. نخاف الله لكن للخصيم طاعون، وفينا كرامة لا يوم الله ما بتكون. والله ما بتكون. نحن نفوسنا في العزة المتين ما عطونا، بنسيد خانة وين ما فكروا يخطونا. أيوة. حتى اللي قالوا من درب العدل بيبطونا قالوا بس ما قدروا يتخطونا. أيوة والله. نحن الجاي من نسل المعزة فرعنا. أيوة. نحن الجاي من نسل المعزة فرعنا، بنقدي الفوسبات الصاقعة ما بتخلعنا. أيوة بالحيل. نحن شربنا من محن قدود وشبعنا، والزارعنا غير الله اللي يقلعنا. أيوة والله. نحن العزة تاريخنا وخيولنا العرض. أيوة. صغيرنا بيواجه الدوشكة وبياكل قرضه. أيوة. مرضان الكماج نحن العلاج ليه مرضه، نحن الأربعين اللي بيشبهونا انقرضوا. يا سلام. مهما تقول علينا الكلمة ما بتوفينا. أيوة. نحن الفينا من هيبة وشرف تكفينا. أيوة. قل للدار أوصاف المعزة الفينا، نحن مرضنا بالجود والله لا يشفينا. يا سلام. عربا عندهم سلطة ورئاسة وشورى، لا بهاب الخصيم لا بخافوا من دول. كان الساحة جعطت ونعجة في جينفورة صقر الجو بحب الأيام لا مقانع سترة ليه الضامر الرموشة مناجل، إذاعة وفزعة ليه خبر الصحاري العاجل. الخلص أنت يا عاشق بخدود نواجل، وكان مقضوه قروشك ما بتبقيك راجل. سلام. حمل ممهولة في القدل وتمشي من الساندي، وسياط سلطة زينا بالفرنسا وغاندي. قول للعيب روح وقال رقبته معاندي، ما بنتلاقى يوم روطة في شريط فنلندا. سلام. سلام. المغداد. نقول درب الخوة سالك ليه السخي وللغشيم وحال العم عزة واللبو يا محمد خال. مقياس الرجال مواقف والزمن سجال، الخوف طبعا واللي بيدعي الكرم دجال. ايوه والله. كسب الخوة مو شيء كان بيسهل صرفه، والحر ده من موقف قليل بتعرفه. تنغيب الرجال والعرق المخدر جرفه، ما بخبره هنا في الواجب قدم ظرفه. الخوة النظيفة دائما بتلمع بارقة بها نفوسنا من دنس المجالس مارقة. قالها المولى مو قول بدع ومطارق، اللخو بيشفع لك يوم تغرب شارقة. عند الخوة محل تقدير مكانها جليلة، ما بتقبل تدنس ولا طبع رزيلة. عندي الخوة تتأسس بيوتها ظليلة، تنداس عندي لكان فقدت غيمها ظليلة. عندي اخوان جرارك فوق عوج ما بدلوا، طيبين عشرة وايضا حديثهم حلو. عندي اخوان بيسدوا الفرقة وين ما يحلوا، والما عنده زيهن المحن بتزلوا. والله بتزلوا. ورفيقا مو ناعم جسيمه وحديثه ملين، بفك الحوجه كان دعت الظروف بالدين. اي بالحق. رفيقا بدر ساطع فوق للسريه مبين، بحر ديم الهدر كيفه وسقاله ودين. يا النشم المشبع بالفراسه وشيك، بتعز الخوه في النايبات ملغب كيك. شاحد ربي من خير الوفير يديك، واجعل عيني في هالزايلة ما تبكيك. الله إن شاء الله يا رب. صاحبي القوة، صاحبي الجود وطيب العود وتاج الخوة. يا سلام. صاحبي اللي عنده عندي معزة سكنت جوا حظ اللي عنده زي صاحبي فرسة وبشاشة وقوة. يا سلام يا سلام. تحية لصاحبه والله. الناس ديل وعان عز المنقش رشم، وعان ناس ديل زي برق الهجايع كشم، ديل الدانا والتاج اللي بيلصف وشم، والما عنده زي ديل الاحتراف فيها شوالي. والله أنا في ذكرى الأخوان يعني، فما دائما الحياة ما بتدوم، وتذكرني والله المقداد إن شاء الله عيوني ما تبكيك ولا شنو؟ يا النشم المشبع بالفراسة وشيك، بتعز الخوة في النايبات ملغى بكيك. شاحد ربي من خير الوفير يديك، واجعل عيني في هالزايلة ما تبكيك. يا أخي والله إن شاء الله الله يديم الخوة بين الناس ويديم زي ما بيقولوا الأفراح يعني. أنا والله دار أسوقكم في نفس المنحنى ده، لكن في جانب شوية حزين ومظلم يعني. إحنا فقدنا في السنة اللي فاتت أخ وعزيز وجار وابن عم وكل الصفات زي ما بيقولوا اللي ممكن تتقال فيه يعني. فربنا يرحمه ويرحم كل الناس اللي فقدناهم. أخونا علي آدم علي أبو الغالي ربنا يرحمه بالجنة إن شاء الله في الشهر الفضيل ده ويتقبل قبول حسن. وبقول بكتب بالدموع كلمات، وبرسم غافية بالدم، وبنحت في الصخور غنوات صريحة تكلم الأبكم. مشيت بالشوق سفر سنوات وطالت بي ليالي الغم، من يوم الحبيب ما مات كرهت الدنيا دار الهم. بحسم يومي بالساعات ولاقي النجمة بتألم، يقابل ليلي بالآهات كفاية ليلي ما ترحم. بتذكر زماننا الفات وقت في حضرتك نتلم نعايد أجمل اللحظات معاك يا غالي ما بنندم. بكيت يوم وجعتك بالذات بكلفاك دمه وتيتم، بكيت لا من نسيت المات بكاين بنسمع من شم. هناك لو تسمع الأصوات كثيرة شفت بتندم، شالك هادم اللذات وفضل تاني بعدك كم. بقيت أكتب غناك وعيد وبضحك ديما دون إحساس، بدمع لما أمشي بعيد وأمثل عادي جنب الناس. وحاتك من مشيت العيد ببارك وبكتم الأنفاس، وقيف في زاوية وابكي وحيد بكل حرقة ونزيف الدم. وحاتك من مشيت العيد ببارك وبكتم الأنفاس، وقيف في زاوية وابكي وحيد بكل حرقة ونزيف الدم، بكل حرقة ونزيف الدم. يا رب. تحية والتقدير ليك أخونا الشوالي، تحيات وتقدير ليك أخونا المغداد. دي فرصة كانت فرصة صغيرة جدا، نحن ما بنقول اكتفينا من هذا الإبداع ومن البحر المتدفق بكل جميل. مشاهدو مراء البادية، حلقة كانت جميلة جدا في حضرة علي بلة الشوالي وفي حضرة أخونا المغداد حسين. حتى نلتقي في حلقة أخرى من أمراء البادية، دمتم في أمان الله وحفظه. Thank you.